كثير حلو، كثير حلو، مسلي و class ومرتب وتابلويات حلوة. كلهم كويسين، بس انا بحب بشجع داليدا. هلا انطروا شهر 4، اخر 4 اول 5 ان شاء الله حتتفاجئوا ببعض اغاني كثير حلوين. Show كثير حلو واخذ كثير ضجه هلا، وحلو تشوفي عالم ما بيغنوا عم بيجربوا يغنوا، بشوفوا قد صعب واحد يتقدم بالغنى. بعتقد كلهم عم يعملوا شغل كثير حلو. نزلت غنية من يومين اسمها Don't Go بمناسبة Valentine's Day، وعم بشتغل على ألبومي رح يطلع قبل الصيفية إن شاء الله، وعم بشتغل على concert بالصيفية. وهلا Sorry أنا مهووس بداليدا، لأنه داليدا إن شاء الله بتربحي، كل التوفيق لك. اي شيء رائع، رجعت سنتين لورا، شيء بكبر القلب، رجعت دقة القلب اللي كنت حس فيها وقت عملت غنية حزينة شوي بس هيك معبرة كثير، كانت لروح عصام الله يرحمه. بس السنة عم نعمل شيء إذا الله راد كثير hit وكثير قوي، رح تسمعوها قريبا.